جبنا لكم فرش هوائي او system هوائي للمحبين تخييم وسفر الرحلات، والطول مالته كلش مناسب، وارتفاعها من ارتفاعه كلش رهيب. تجي وياها blower مالته ويا ثلاث منافذ، وهمين ال blower عنده light وعنده الشيال همين، ومكان الشحن مالته type C. وهتجي وياها معدات مال بنشر، وهم تجي وياها مخدة هوائية وكلش ناعمة وكلش قوية مال نفر واحد فقط. وتجي بطول 185 سنتيم، وعرض مالته حوالي متر 95 سنتيم، والارتفاع رهيب كلش، ارتفاعها كلش عالي 36 سنتيم، والسعر سنتيم. وكما تشوفون هنا عنده منفذ هواء او تفريغ الهواء، وهم هنا مكان ال blower، عنده قاعدة blower، وسعره فقط 60,000.